في كلمة عايز أقولها، وبصراحة عايز أقولها يعني، وبعيد عن أي انتماء، واركن أي حاجة على جنب دلوقتي وحاول تفهمني بالله عليك، توصل بس الفكرة. بس في حاجة في عقلية فرقة الأهلي اسمها إيه بقى؟ لو وقع ما تسميش عليه. تعال أخش لك في الموضوع على طول عشان هتوه مني. الأهلي كان بيلاعب المصري، كلنا شفنا أول ماتش في الدوري 4-0، أول ماتش 4-0، والمصري اللي عامل 30 صفقة. هل الاهلي ما كانش قادر يكسب 3؟ كان قادر يكسب 3. هل الاهلي ما كانش قادر يكسب 2 ويقفل الماتش ويخلص؟ قادر يكسب 2. بس طالما لقى المصري واقع، دوس. 1 و2 و3 و4 دي موجودة عنده من فترة لو انت متابع. طالما الفرقة اللي قدام واقعة اديها، ما تسميش، عبيله واديله. يلا، هو المنطق ده فعلا، عبيله واديله. 1 2 3 4 5 6 ايا كان لحد اما ال90 دقيقة يخلصوا. تعال بقى على العكس، الماتش ده مع الزمالك. بالله عليك يا زملكاوي، بالله عليك يا زملكاوي، لو انا بقول حاجة غلط قول لي. الزمالك بيلاعب المصري وكسبان 1 والمصري واقع، يجيب التاني؟ لا، يجيب التاني؟ ده نادي الوطنية والكرامة. قوم يا مصري، مصر دايما بتناديك. ويروح مقوم المصري يتعادل، علشان مصري البورسعيدي يتعادل مع الزمالك ونتحط في حزب، فعايزين نجيب التاني بقى، فنحاول نجيبه، فالمصري يجيب التاني فنتهزم. يا اما نفضل متعادلين. انما يسيب المصري واقع ويدوس عليه 1 و2 و3، مفيش دي خالص. لو اللي قدام الزمالك واقع ياخد بايده ويقومه. اتعادل يا باشا، انت اخويا، كلنا اصلا اخوات، يا في الدم يا في الدين. المهم ان انا ما سيبكش زعلان او ما. ده مش يدوس عليه، ده ما بيزعلوش. يعني لو الماتش ده اهو الزمالك والمصري، والزمالك يكسب 4 من اول جول، يصعب عليه المصري خليه يتعادل. ولو ما عرفش يجيب المصري عشان هو مش قادر، الزمالك يكسب 1 بس، علشان برضو الحتة اللي هي فاهم حنية. هي دي الفرق ما بين عقلية فرقة الأهلي وفرقة الزمالك. صح ولا أنا غلطان؟